باش تعاد ما تعادش، هذه غير نحيوها من بالنا، زعما نمسحوا فمنا كما يقولوا. خسرنا وتمدح القضية، لازم نوجدوا روحنا للحاجة، بس نبقاو نطلعوا نهبطوا نعاودوا ما نعاودوش، ما فيها حتى معنى. خلاص الجزائر خلاص، ولازم نخدموا équipe جديدة وتمتحبس القضية. الا ترى ان المنتخب الوطني الجزائري ظلم؟ الظلم هذا نعرفوا في ال guerre par exemple، في la colonisation، زعما فلسطين ظلم، بصح في l'affaire تاع ال foot ما قدرناش نبروفيو الظلم. صرات مارادونا ماركا but بيدو en 86 ياك contre les Anglais وحسبوه، هذا ثاني ظلم، بصح ça fait partie du sport. يعني برايك هذه تدخل في اطار كره القدم؟ تدخل في كره sport وقاد القدم، les aléas du sport كما يقولوا، تم تحبس القضية. لازم نوجدوا روحنا لحاجة جديدة. لوزتي هي أقراص مطهرة ومرطبة للحلق، تساعد على تخفيف احتقان الحلق والأنف، وبنكهات مختلفة. متوفر في الصيدليات ومحلات بيع المستلزمات الطبية. DMCM المتخصص في استيراد المعدات والمستلزمات الطبية، والموزع الحصري للمنتوجات الصحية لعلامة روزماكس السويسرية. للمزيد من المعلومات اتصل بالرقم التالي أو زر صفحتنا على الفيسبوك.